انا par exemple درك نتمنى يعني عوده محرز القائد هذا سوف، خاطر ما تشوفش برك من الجانب التقني، شوف من الجانب المعنوي كيفاش ال groupe كي يولي قائد الفريق تاعو، على بالك يعطي هذيك الروح الايجابية مليح. واحد كيما سليماني j'espère ولا même si ما يتكلش عليه يجيبو، يعني il mérite une sortie honorable quand même، ما نحاوزوهمش كيما شغل la purge. التجديد هذا لازم يروح تكون على مراحل، على مراحل. بسلاسه.